نحن عندنا الشفا وفي عندنا الشتوية. سقيت لك؟ سقيت لها تقام، عندي شغل ولا ما عندي شغل بعد. توم حفر وطمر. حفر وطمر. ايوه. انا بطاطا بطاطا. ايار لشهر مريم وي. كمان هلا في 15 ايار لها مطره، ما تخلي يعني مريم العذراء ما تحمي الزرع من الحالول، من البردة تمري اشورية والعرباية تمري حالول. إيه، هالشهر كله العالم عند تنذر لمريم العذراء تلبس هالحويس. النسوان يقبلون لاولادن يلبسون شهر مريم، هذا شهر ايار هو من اول ايار لاخر ايار. في ناس تلبس بالطباخ باب، في ناس مثلا ابنها مرض، يعني ناس الاوليه ما عندن، ما في دكاتره، يقول يا مريم تلبس شهر حويسكي بس شفي ابني، الله يشفيه. يعني كانوا مؤمنين وكانوا كواس العالم. في نسوان ما عندن، تقول يا مريم اعطينا بنت ولد نسميه على اسمك، يسمون على اسم مريم، يلبسون حبيسه شهر ايار او شهر اب. يعني النسوان يكونون ارامل، بنت صبيه طاهره، مرة بجوز ما يصير تلبس.